السلام عليكم، وياكم كادر مركز المهندس. اليوم عندنا هاي الجيب جراند شيروكي ليمتد موديل 2023. اذا تلاحظون حاليا ساعة ب 12 الا ربع. صاحبها جاب لنا اياها، كان ما بيها بريك السيارة من اثر الضربة اللي هي بهاي المنطقة. بفضل رب العالمين توفيقه برمجناها ورجع البريك افضل من قبل. كذلك كان الكيلومتر يرمش، السيارة طالبة توحيد ارقام شواصي، وحدناها بفضل رب العالمين. كذلك الايرباك كان مشتغل، مبدلينها عقل الايرباك للسيارة وما مبرمجي. بفضل رب العالمين توفيقه تبرمج. مثل ما تلاحظون هاي حاليا العقول قدامكم، ماكو اي كود عندنا، فقط هذا ال light الامامي الايسر مبدلين بلوجيكتر تجاري ومؤشر بانه الدائرة مفصوله عن الخدمة لان السيارة حادثها ايسر. كذلك كانت الزاوية مال مشط ستيرن بيها تقريبا 6 درجات فرق. مثل ما تلاحظون حاليا صفرناها. تلاحظون هاي حاليا الزاوية مال ستيرن، لا تلاحظون النسبة مالتها حاليا. نصفركم وياها حتى تكونون على بينة. هاي عدالة مالتي. تحياتي.